ودابا باش نقولوا لك جات الفيستا خاصنا نفيقوا بكري حنايا. حنا مالنا؟ واه نبغى نعس. اما الله يهديك، الصباح هذا ما خاصنا مشاكل، وراه هي الصغيرة فينا وخاصنا ناخذ بخاطرها، ما فيها باس. البنات قبل ما تجي رقيه واش نروحوا لها بصح كيفاش جات اللبسه ولا غير ندير؟ لا صافي واخا. يلا ما قولوا لي لبس الفيستا ولا بلاش؟ دابا مدام عموري جا مع صحاباتها باش توريهم la collection. انتي اش حرك شطاتك؟ انت غير مسمومة ما كنديش عليك. وزيتون انا من staff ديال مدام عموري. staff طلعتي نزلتي تتبقاي خدامه. لا اختي رقيه جاتك اللبسه غزاله. سعديه ما تبقاش تعمري لها راسها بالهضره الخاويه. هي راه جاتك زوينة ولكن راه ماشي ديال الخدمة. علاش؟ سمحي لي تلبس اللي بغات، ماشي حيت خدامه غتمشي مبهدله للخدمة. لبسي اللي بغيتي وتزيزي وصايبي راسك وقادي راسك وتولي وعكري وديري كاع ال talon انت الا بغيتي مزيان جاك لبسيهم، ما كاينش اللي يهضر معاك. انا راك راه حمق عليك فراسك، جيتي انت الاخرى سبقتيهم في المعزه. السعديه صافي تبقيتي صاحبتي، انت هي صاحبتي. ودابا قولي لي هانتي شوفي الفيستا ولا بلاش؟ انا الا جات عليا بلاش خرجت لك الكتاب. انا الا جات عليا لبسيها هما وشان. لا اختي رقيه المشكلة راه ماشي في الفيستا، المشكلة في شعرك اللي طلقاه. شتي كون كان مجموع هكا وجاب دار النواظر تجي كتحمقي. لا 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 كون قطعتيه carré بحالي غتجي حسن وحسن وحسن. لا لا خليها هكا مطلق جاك الزوين. عرفتي اش غادي ديري؟ سيري بدلي هاد اللبسه هادي ولبسي هذيك الجلابه كتجي كتفتن اللي فيها فتحي في الجناب. وزيدي عليها واحد المجدوم ذهب غادي تجي غزاله. علاش هادشي كله جات زوينة هكا؟ علاش غتبدل؟ حتى من بعد ولا بغيتي سيري ديري شوية ديال ال mèches باش يفتح لك وجهك شوية. ويلي على ال mèches. تبارك الله عليك، شنو السقل فين غادا؟ مالك معروضة؟ راك غادية غير خدامه. يلا اللي عندها شي خدمة تزيد ليها. يلا بلاتي وانتوما سمعوا كلمة وحده غنقولها لكم وديروها في ودنيكم. مدام العموري هي اللي خصها تزيز، هي اللي تلبس، هي اللي تبنن. نتوما ما كاين غير حنيه من الراس. وشنو؟ العمل لا، العمل لا، العمل لا. مهم ولكن انا اش بيني وبين مدام عموري؟ انت اليوم غادا تمشي تعاوني معاها. يلا شوفي حيدي عليا داك السقلي. ها امك امك. خسارة ما غاديش نلبس هاد الشيء، ماشي مشكل، ولكن معليش ملي صاحبتي غادي تمشي معايا. عرفتي شنو؟ غادي تشوفي الحاجة الغالية وعمر ومدام عموري مسي عموري وعمر. الو oui chérie، يلا فقت. Oui un peu fatiguée mais ça va. شو توحشتك. Hein? Yalla, je te laisse d'abord. Tu sais, à tout à l'heure. J'ai une longue journée devant moi, chérie. Yalla, je t'embrasse. Bye. Bye bye. صباح الورد على خدود الورد. صباح الخير يا ماما. الله يهديك، الورد مشى مع العمر. دابا انا في الربعينات، داكشي كان في العشرينات. المثل تيقول الزين بحروفه جيبوا الموت تشوفوا، والمثل تيقول وجه الشارفه ما يخفى واخا يتحك بحلفه. على ايام الراجل مشى وخلاني، مشى مع وحده صغر مني. هي انت ما في خبارك والو. شنو اش واقع؟ تفراق مع هذيك الكرطيطه اللي كانت دايرة به، ودابا راه كيحوم غير بوحدو. وانت باش عرفتيها؟ حتى حاجة ما تخفى على الحاجة الغالية. وزيدون انا هربت عليه اليوم باش يجي يشوف بعينيه شنو ضيع من يديه. لا ماما، لا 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 ماما، ما كانش عليك تعرضي عليه. عيوينات ماما، انا عرضت عليه باش نفقسو، باش يجي ويشوفك مع حفيظ صغر منه زين منه حسن منه. خليه يتكوى. ماما الله يهديك، خليه يتكوى. دابا غير صحاب له انا غير باقا طامعه فيه وباقا عيني فيه وباغا نتصالح معاه. لا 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 لا، il fallait pas ماما، il fallait pas. حياة هاكا زيدتي. ياه. ما عندي ما يتسالك. هيا. على خاطري ديك الحاجة نهار ما طلب يتابعني. وصيك حياتك داك العكازه راه طويل وكتنيش بيه مزيان. تخافي والو. اييه هيا دابا هادشي كله ساكنة فيه غير مدام عموري وولدها وحاجه غالية. ايوا ها انت كتشوفي اختي، هذه هي الدنيا، شي عطاتو شي زواتو. باه كيجي مرة مرة ونهار تفرق مع مدام عموري. ومنين هو؟ بلاتي انا نقول لك. من فاس، كناس، تازا، ياك تازا. حياة مالك اش كاين؟ شفتك دايرة مع استنطاق اليوم. دوري سول. رخيه كاس الماء عافاك. سير سير. شرب هاد الكاس ديال الماء وطلعت ناس. ما بغيتش مدام عموري ولا الحاجة اللي خليه يشوفك بحال هكا ويغوتو عليك بداو عاوتاني على الصهير. ماشي انا اللي كنسهر، راه هما اللي كيفيقوا بكري. عمر عافاك لما طلعت ترتاح، راه اليوم كاين ال réception ديال ماماك. عاوتاني كاينين الناس. كاينين الناس. دوك الناس اللي ما عنديش معاهم كاين. حفيت راه سمعت الحاجة الغالية كتهضر معاها في التليفون. كنقول لك ما تبقيش تجبدي لي سميتو تفو. شنو ولا في الدار ولا شنو؟ شكون انتي؟ شكون هادي؟ كتعرف داك اللي ما كيتسماش؟ لا. احسن لك بلا ما تعرفي. حبيت عافاك لما قول لي كيجاك عمر زوين ياك. لا شنو عجبك فيه؟ حياة الله يسامح. قالوا كملي لي على باه شحال عنده ديال الدراري وفين كاين واش كيدير. عقت بك انا فريته. عجبك عمر ياك؟ بغيتي تزحميني فيه، قلتي تشوفي مع باه على راسي يكون كيشبه ليه. وليني راك شيطان. شنو ندير؟ خلينا نوجدوا الفطور. حساب الرسوم. لاله حنان ما جاتش هاد الصباح، ياك ما مسكينه دات معاها الخدمة عاوتاني للدار، باغا دير le pont ديال السيمانة كاملة. وقيلا غير تعطلات بالزحام وصافي. بان لينا الاستاذ مبكر هاد الصباح اللي فراس جمل فراس جماله، يكونوا زعما تفارقوا. اختي عافا كل واحد يبدا في شغلو. بيناتنا برافو عليها، طولات معاه هاد حنان، بدلات الطوموبيل وبدلات حتى السيفه، ولاو عندها les déplacements، ولاو عندها les défraiements. انا اختي عارفه la comptabilité كنشوفو ساكته. اختي وخليني حتى انا ساكته وبدلي ساعة اخرى. وحنا اللي كيبان لينا على الاستاذ كيبدل ديما les assistantes. وقيله حنان مشات ما قالتش لنا حتى بالسلامة. السلام عليكم ايمان. وعليكم السلام. صايب لي هذا البيرو ديال l'assistante الجديدة ديالي، صايب شي قهوة قاصحة. هي الاولى مسي متقي. ها اللي قلنا bye bye حنان، علم الله كيدير هاد حنان جديدة. وانا تندير غير ménage وعيت او assistante داخله stagiaire خارجه بزاف هادشي. ايمان قلتي شي حاجة؟ ما قلت والو. ولا لا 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 اختي انا ما لالت حد، انا اختي عاد رويشه، كنشقى شقايا راسي، كنغسل ماعني راسي، ما نامر على حد وما نبغي اللي امر عليا من غير الاستاذ. ايوا خلينا نخدموا. خفوا يديكم يلا. سوس المخد مزيان. قادي قادي هذيك المخدة تمايا. الغشاشه يا رقيه. يلا صافي بركة على تما. مسحوا هذيك الغبرة اللي كاينه في البلار والنقره والكريستال حتى هو، وهزوا المواعن. تما؟ التصويره نعم لاله. اريها اريها نشوفها. ماشي انت يا رقيه، دخلي سوق راسك. انت يا ديك عراجه، اجي لينا. خفي رجليك واش غادي على البيض. رقيه اش كدير هاد التصويره تما؟ انا عارفه لاله، هذه اخر تصويره ديالته كانت باقية عندي. ملي تفارقنا هذه 4 سنين جلست عند ديك الطبلة وقطعت تصويره بتصويره، الالبوم كله قطعته، هذه الوحيدة اللي خبيتها. يا بنتي الله يقطع لي القلب كما فقسك وغصبك في جبابك. رقيه لا العراجه، اجي لينا جمعي عليا هادشي. عرفتي يا ماما هاد التصويره صيفطها لي ملي كان خدام في ليطالي، كان كل سيمانه كيصيفط لي تصويره. لا كان كيتوحشني. توحشك. يلا خفي انتيا. ماما خف شوية على البنات. شوفي يا بنتي سيري ديها انتيا في شغلك. انا غادي خفي شوية، خفي الله يرضي عليك شوية. يلا يلا سربيو. غير سمعت باللي كان في الطاليان تلفت، نسيت كلشي. حسيت ما يقدر يكون هو، يقدر يكون هو اللي كنقلب عليه. شوفي اللي كيسمح مرة في حبابة يقدر يعاودها، وهذا سمح في مراته وفي ولاده، قلبه ميت تما، وانا اللي غندفنو ليه. دابا خصني غير نتاكد باللي هو على من كنقلب، ولكن كيفاش؟ Bonjour mademoiselle. Ça va? Tout va bien? تفضلي. حنان جديدة صغر وحسن وزين. لا حنان القديمة حسن. بنت الرجال كيبغاو غير الصغار وصافي. شنو دابا، واش جرى على حنان ولا شنو؟ لا ما جراش عليها، هاد حنان جديدة هي اللي غتجري عليها. كيفاش؟ ما فهمتش. المدام في الدار والجديد في البيت. Bonjour. Bonjour mademoiselle حنان، حسب لي كاع ما غتجي. والله الا نيت ما كنتش غادي نجي، ولكن مسيو متقي عيط ليا، راك عارفه بلا بيا ما كيقد يدير حتى شي حاجة في هذا البيرو. زعما بغيت نقول بلا assistante. ونوضي الله يجيبك على خير. ايمان شكون هي ديك معاها مسيو متقي لداخل؟ Ménage. يا لطيف يا لطيف، مالك بنتي على هاد الكحل كله؟ خلاص ماما، شي المهم هاد النهار راه هو la collection ديالي، ماشي هادشي كاع اللي لابسه انا. ايوا عرفتي شنو؟ دفعي كتاف اللور. هو وقفين قاده باش تشوفوا داك المجحوم ديال راجلك ويندم. في الحقيقة انا ما عرفتش راسي اش باقا كندير مع حافظ ملي هو تفارق مع هذيك خيتي اللي كانت كدور به. شويني فيك، الا كاين اللي كيرجع اللام برجليه. ماما المهم عندي انا هو ولدي عمر، راه ما عاجباش هاد الحالة اللي وصلت ليها انا وبابا. يمشي يسكت ولد باباه بحالو بحال باباه، يخليك انتيا في الدار تاكلي جنابك وهو يعيش حياته. انا بغيتك كيف ما نجحتي في خدمتك وكل شيء كيتكلم على التصاميم ديالك، بغيتك تنجحي في حياتك وتفقسي داك بابا عمر. شوفك مع واحد صغر منه زين منه، هو جاي كيتسلت بحال الكلب الناسل. نورا انا شفت ال CV ديالك اللي صيفطتيه لي، لقيت بان c'est intéressant le diplôme ديالك و l'expérience، c'est pour cela غادي نقترح عليك باش تخدم معنا هنا في البيرو. OK، في الاول غتدوزي معنا واحد stage. بلاتي بعدا اجي معايا. Alors غنقدم لكم نورا، l'assistante جديدة ديالي. بغيت كاع اللي كاين في البيرو يعاونها مزيان، surtout ان عندها واحد l'expérience مهمة وعندها واحد التجربة اكاديميه. ياك قلتي لي كتوجدي في الدبلوم ديال القانون الخاص؟ برافو. متفقين حالا؟ Bien sûr maître، les recommandations الرسوم. فهمت انا دابا هاد الناس كلها ما غيبقاو واقفين، حتى واحد ما غيجلس. دوري شوفي قدامك، شوفي فين تحكي. حافظ، وليت فين ما كندور كنلقاك، خلينا غير نتوحشوك شوية يا صاحبي. Ça va؟ Ça va الحمد لله. ايوا غيبقاو غير كيدورو كيضربو في الحلوة اتاي، ما كايناش ماكله. حياة هادي سميتها présentation autour d'un thé. فهمتي شي حاجة؟ والو، ودوري قدامك وضحكي. كيف بقيتي شوية؟ Ça va. ما كانش يمكن لي نخلي ال présentation مدام عموري بلا ما نحضر فيها. C'est impossible. Bien sûr c'est impossible، mais c'est possible هي اللي تخليك اليوم. مسيو عمر ça va؟ Ça va. شفتك فرحان. واخا مسيو حافظ كيتصرف قلب الدار. اللي ما في خباروش هاد حفيظ الزماري، ماما عرضات على بابا اليوم يجي، سمعتو بلي تفارق مع ديك اللي كان معاها. حاجة بس عليك. مرحبا بولدي. Chérie. وحتى هي غتفارق مع هاد حفيظ وترجع لبابا، ما فيهاش. يا اختي جيتي فنه كتحمقي، تقدري تخليني نماكي شوية؟ اختي واخا نماكي معاك شوية؟ تفضلي. شوية. شوفي عندك تمشي تقولي لي كتعرفيني ولا شي حاجة، خلي قد ما بقى تالف قد ما خدينا ما عنده داكشي اللي بغينا. ولي كوني هانيه اختي، ما تخافيش عليا، راني التلميذة ديالك اللي قلتي انا معاك. عرفتي اش كيوقع لهم دابا الرجالة فاش كيخونوا مراواتهم؟ كيبغيو غير باش يغطيو على داكشي، كيبداو يجيبوا لهم les cadeaux داكشي، زعما كيجيهم تأنيب الضمير، بحال تقولي عند اصلا مهم شي ضمير. عرفتي شنو؟ انا نيت بغيت متقي انبو معايا الضمير، يشبعني غير كادويات انا وديك اللي غيخوني معاه. يا اختي عفريته مع راسك، ولكن قولي لي بصراحة ما جاكش mignon واخا هكاك؟ ها ماما حدك تم، متبقيش تفكري بحال هكا، راه بديتي تفكري هكا هزك الماء. عندك الحق. يلا يلا اختي نمشيو فحالنا. Joli, joli. Regarde le tissu. Ben, c'est très beau. Hein. Et la coupe, ça te plaît, non? C'est vraiment magnifique. On va dire, j'ai mal à dire. Y a rien à dire. Le bon choix, je crois. Du goût. Bonsoir. Bonsoir. بابا. Bonsoir. شفتك جيتي بكري وبيديك عامرة، ماشي هادشي اللي قلتي لي. شوكات. Oui chéri. واش تقدري تيقي بلي هذا ولدي؟ هذا؟ Ben oui. ولدك؟ No way. شوف شوف الشارف الهارف، مشات وحده وجاب وحده طول منها وصغر منها، انت اللي بديتي كتحني فيه. يعني ما فهمتش. هي كيفاش مدام عموري باقيين كتعيطوا لعموري وخا طلقات؟ انا اللي ما فهمتش مالك مع مسيو عموري. عمر ديالك هذاك ياك؟ شوكات تلاقيتها في واحد la soirée privée. Bébé, c'est privé. Tu vois, باباك ولا bébé. Alors et toi, كاين شي bébé ولا مازال؟ الساعة غير انت اللي عندك bébé وماما عندها bébé ديالها. Ah bon? Regarde هذيك la bleue, elle est magnifique. Super, super. شفتي هذيك اللي وقفت من حداك؟ C'est mon ex. هذيك ton ex? C'est mon ex, oui. No way, baby. بيني وبينك رقية، واش هاد البيمبو اللي مع بابا ما تجيش معايا احسن ونتهناو من هاد المشاكل؟ والله الا هذا حل. ها هو والله حتى هو عينيه باقيين هما هادوك، اما باقي طالع للسما وعاجبو راسو، ولكن انا غنحدهم ليك. حالفه تنصدم عليك حتى انا وندفنك حدا العزيز اللي مات بسبابك. خصني نهضر معاك. رقية، فين مشات هاد الهراجة؟ قلت لكم البيفي يبقى هنا واللي بغى شي حاجة يديها. ويلي ويلي، هرسات الكيسان ديال الكريستال. مسخوطة هادي، غنشدها ونقجها تيمشيو الناس. اسمح لي بزاف السي عموري، ما عرفتش كي هي. ما كاين باس بنتي. القميشه ديالك باينة غالية، السلعة ديال الطاليان ياك؟ لا، هادي شريتها من لندن. الطاليان من الثمانينات ما رجعتلوش. مدام عموري كتسافر بزاف؟ Oui, bien sûr. في المغرب؟ Oui. مشيتي لتازا ياك؟ ما علاش هاد ال question بنتي؟ شنو هو المشكل؟ اسمح لي. شنو كاين؟ انت جديدة في الدار؟ اسمح لي، وسميتك نيت عموري ولا سميت شنو؟ ياك لاباس؟ C'est pas grave, j'espère. Non, ça va, c'est rien de grave. En tout cas, bravo pour la nouvelle collection, hein. زيونة. انت برافو على الموديل الجديد، هادي صغر من الاخرى ياك؟ شنو زعما؟ على ما شفتكش انايا مع داك الشاب الوسيم، ياك جربتي دابا راه بليا. من هنا لقدام غتبقاي غير غادية وكتنقصي. اجي، ياك ما شداتك الغيرة؟ انا؟ Oui. Pas du tout, et toi? على خصها تشدي الغيرة؟ Non, عادي. T'as raison. عرفتي بيناتنا finalement ما بقى والو. Oui. وبصح انا كنتمنى لك كل خير مع هاد الشاب هذا. باين عليه تيبغيك. Oui. شي انا وياك سالينا هادي 4 سنين. حتى انا تنتمنى لك الخير مع شي وحده صغار من هادي كاع اللي معاك دابا. ايوا دابا انت دويتي. قلتي والو. Là on se comprend. Oui, tu as raison. شفتي البلية كي دايرة؟ جربتي دابا، جربتي. ياك قلت لك تجربي وتفحلي. واش داز عليا اليوم تانا. ايوا صافي. تبارك الله عليكم البنات، ما نسيتوناش من التضويقه. بالصحة والراحة. عرفتي الخير بقى غير شايط. هادوك البنات كلهم اللي كانوا تما ولا شي وحده فيهم بغات تاكل، اللي قربت منها كتقول لي واحد نواي ولا شي حاجه. لا، no way. شكرا. كيفاش شكرا؟ قوليها. ماشي ضروري. ما قولي. قولي قولي، يعطيك الستر، قولي. No way. No way. No way. No way. ماشي no way، no way. عرفتي بعدا المعنى ديالها؟ انا ما فهمت، ما بغيتش. لا لا لا. كيفاش لا؟ مالك كتشرحي لهم معصبة؟ اه صافي، خليني ساكته. دوي. لا لا لا، ما فيا صافي. يدي. وانا فيا ما نهضر، صافي. صافي مخربوط، ودوي. السي متقي مشى جاب واحد l'assistante جديده. ويلي، في البيرو دايرة اليد مع l'assistante القديمة باش ينتفوه وياكلوا ليه رزقو ورزق مراتو. وشوفي على بنات هاد اليوم، خطر. سيه البنات راه خطر، ما كيعمر عينهم غير التراب. ملي كيشوفوا الراجل مريش وعينيهم زايغه كيداروا به. الحياة ما بقاش فيك عمر. عرفتي كون شفتوها البنات، مسكين عز عليا، ما حيلتو لباه ما حيلتو لماه، ما عرف ما يدير. من البا دزتي الولد، ولاني راك مجهده مع راسك، في نهار واحد هنزتي العائلة كاملة. البنات اللي من بدات كتعينكم غير اليسريه، كلوا كلوا. شوفي هذا fraise. لا لا لا، شتي هذا تا هو كندير بحالو. هضرت معاها اما ولكن ما عطانيش راس الخيط، باقي متلوف كيفكر غير في راسو، ما سوق لا في مراتو ولا في ولادو. عرفتي كيبدل في النساء بحال الصبابط، ما يكون غير هو ياك. اللهم غير كنسمع البنات كيضحكوا كنتوحشك وكنفرح، ولكن ما غتكمل الفرحة حتى ندفنو تحت الارض، ويا ربي تكوني غير واقفة حدايا على قبره. ايمان شكون هي ديال معاها مسيو متقي لداخل؟ Ménage. يا لطيف يا لطيف، مالك بنتي على هاد الكحل كله؟ خلاص ماما، شي المهم هاد النهار راه هو la collection ديالي، ماشي هادشي كاع اللي لابسه انا. ايوا عرفتي شنو؟ دفعي الكتاف اللور. هو وقفين قاده باش تشوفوا داك المجحوم ديال راجلك ويندم. في الحقيقة انا ما عرفتش راسي اش باقا كندير مع حافظ ملي هو تفارق مع هذيك خيتي اللي كانت كدور به. شويني فيك، على كاين اللي كيرجع اللام برجليه. ماما المهم عندي انا هو ولدي عمر، راه ما عاجباش هاد الحالة اللي وصلت ليها انا وبابا. يمشي يسكت ولد باباه، بحالو بحال باباه، يخليك انتيا في الدار تاكلي جنابك وهو يعيش حياته. انا بغيتك كيف ما نجحتي في خدمتك وكلشي كيتكلم على التصاميم ديالك، بغيتك تنجحي في حياتك وتلقصي داك بابا عمر. نشوفك مع واحد صغر منه زين منه، هو جاي كيتسلت بحال الكلب الناسل. نورا انا شفت ال CV ديالك اللي صيفطتيه لي، لقيت بان c'est intéressant le diplôme ديالك و l'expérience، c'est pour cela غادي نقترح عليك باش تخدم معنا هنا في ال bureau. OK، في الاول غتدوزي معنا واحد stage، بلاتي بعدا اجي معايا. Alors غنقدم لكم نورا l'assistante جديدة ديالي، بغيت كاع اللي كاين في البيرو يعاونها مزيان، surtout ان عندها واحد l'expérience مهمة في وعندها واحد التجربة اكاديمية. قلتي لي كتوجدي في الدبلوم ديال القانون الخاص، برافو. متفقين حالا؟ Bien sûr maître, les recommandations. الرسوم. فهمت انا دابا هاد الناس كلها ما غيبقاو واقفين، حتى واحد ما غيجلس. دور شوفي قدامك، شوفي فين تحكي. حافظ وليت فين ما كندور كنلقاك، خلينا غير نتوحشوك شوية صاحبي. Ça va؟ Ça va الحمد لله. ايوا غيبقاو غير كيدورو كيضربو في الحلوة واتاي، ما كايناش ماكله. حياة هادي سميتها présentation autour d'un thé. فهمتي شي حاجة؟ والو، ودور قدامك وضحكي. كيف بقيتي شوية؟ Ça va، ما كانش يمكن لي نخلي ال présentation مدام عموري بلا ما نحضر فيها. C'est impossible. Bien sûr c'est impossible، mais c'est possible هي اللي تخليك اليوم. مسيو عمر ça va؟ Ça va. شفتك فرحان. واخا مسيو حافظ كيتصرف قلب الدار. اللي ما في خباروش هاد حافظ الزماري، ماما عرضات على بابا اليوم يجي، سمعتو بلي تفارق مع هذيك اللي كان معاها. حاجة بس عليك. مرحبا بولدي chérie. وحتى هي غتفارق مع هاد حافظ وترجع لبابا ما فيهاش. حبيبتي جيتي فنه كتحمقي. تقدري تخليني نماكي شوية؟ باش يجي يشوف بعينيه شنو ضيع من يديه. لا ماما، لا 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 ماما، ما كانش عليك تعرضي عليه. عيوينات ماما، انا عرضت عليه باش نفقسو، باش يجي ويشوفك مع حفيظ صغر منه زين منه حسن منه. خليه يتكوى. ماما الله يهديك، خليه يتكوى. دابا غير صحاب له انا غير باقا طامعه فيه وباقا عيني فيه وباغا نتصالح معاه. لا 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 لا، il fallait pas ماما، il fallait pas. حياة ها كوزينتي. اياه ما عندي ما يتسالك. هيا انا على خاطري ديك الحاجة نهار ما طلب يتبعاني. وصيك حياة داك العكازه راه طويل وكتنيش بيه مزيان. تخافي والو. اياه هيا دابا هادشي كله ساكنة فيه غير مدام عموري وولدها والحاجة غالية. ايوا ها انت كتشوفي اختي، هذه هي الدنيا، شي عطاتو شي زواتو. باه كيجي مرة مرة نهار تفرق مع مدام عموري. ومنين هو؟ بلاتي انا نقول لك. من فاس، كناس، تازا، ياك تازا. حياة مالك اش كاين؟ شفتك دايرة مع السنتاق اليوم. دوري السول. رخيه بزاف. كاس الماء عافاك. سير سير. شرب هاد الكاس ديال الماء وطلعت ناس. ما بغيتش مدام عموري ولا الحاجة اللي خليه يشوفوك بحال هكا ويغوتو عليك، بداو عاوتاني على الصهير. ماشي انا اللي كنسهر، راه هما اللي كيفيقوا بكري. عمر عافاك لما طلعت ترتاح، راه اليوم كان ال réception ديال ماماك. عاوتاني كاينين الناس. كاينين الناس. دوك الناس اللي ما عنديش معاهم كاين. حفيظ راه سمعت الحاجة الغالية كتهضر معاها في التليفون. كنقول لك ما تبقيش تجبدي لي سميتو. تفو، شنو ولا في الدار ولا شنو؟ شكون انتي؟ شكون هادي؟ كتعرف داك اللي ما كيتسماش؟ لا. احسن لك بلا ما تعرفي. حبيت عافاك لما تقول لي كيجاك عمر زوين ياك. لا شنو عجبك فيه؟ حياة الله يسامح، قالوا كملي لي على باه شحال عنده ديال الدراري وفين كاين واش كيدير. عقت بك انا فريته. عجبك عمر ياك، ما بغيتيش تزحميني فيه، قلتي تشوفي مع باه على وعسى يكون كيشبه ليه. وليني راك شيطان. شنو ندير؟ خلينا نوجدو الفطور. حساب الرسوم. لاله حنان ما جاتش هاد الصباح، ياك ما مسكينه دات معاها الخدمة عاوتاني للدار، باغا دير le pont ديال السيمانة كاملة. وقيلا غير تعطلات بالزحام وصافي. بان لينا الاستاذ مبكر هاد الصباح اللي فراس جمل فراس جماله، يكونوا زعما تفارقوا. اختي عافا كل واحد يبدا في شغلو. بيناتنا برافو عليها، طولات معاه هاد حنان، بدلات الطوموبيل وبدلات حتى السيفه، ولاو عندها les déplacements، ولاو عندها les défraiements. انا اختي عارفه la comptabilité كنشوفو ساكته. اختي وخليني انا ساكته وبدلي ساعة اخرى. وحنا اللي كيبان لينا على الاستاذ كيبدل ديما les assistantes. وقيلا حنان مشات وما قالتش لنا حتى بالسلامة. السلام عليكم ايمان. وعليكم السلام. صايبي لي هاد البيرو ديال l'assistante الجديدة ديالي، صايبي شي قهوة قاصحة. هي الاولى مسي متقي. دابا باش نقولوا لك جات الفيستا خاصنا نفيقوا بكري حنايا. حنا مالنا؟ واه نبغى نعس. ايمان الله يهديك، الصباح هذا ما خاصنا مشاكل. وراه هي الصغيرة فينا وخاصنا ناخذ بخاطرها، ما فيها باس. البنات، قبل ما تجي رقيه، واش نقولوا لها بصح كيفاش جات اللبسه ولا غير ندير؟ لا صافي واخا. يلا ما قولوا لي، لبس الفيستا ولا بلاش؟ دابا مدام عموري جا مع صحاباتها باش توريهم la collection. انتي اش حرك شطاطتك؟ انت غير مسمومه، ما كنديش عليك. وزيدون انا من staff ديال مدام عموري. Staff؟ طلعتي نزلتي تتبقاي خدامه. لا اختي رقيه، جاتك اللبسه غزاله. السعديه ما تبقاش تعمري لها راسها بالهضره الخاويه. هي راه جاتك زوينه، ولكن راه ماشي ديال الخدمه. علاش؟ سمحي لي، تلبس اللي بغات، ماشي حيت خدامه غتمشي مبهدله للخدمه. لبسي اللي بغيتي وتزيزي وصايبي راسك وقادي راسك وتولي وعكري وديري كاع ال talon انت الا بغيتي، مزيان جاك لبسيهم، ما كاينش اللي يهضر معاك. انا راك رايح حمق عليك في راسك، جيتي انت الاخرى سبقتيهم في المعزه. السعديه صافي تبقيتي صاحبتي، انت هي صاحبتي. ودابا قولي لي هانتي شوفي الفيستا ولا بلاش؟ انا الا جات عليا بلاش، خرجت لك الكتاب. انا الا جات عليا لبسيها هما وشان. لا ترقي، المشكلة راه ماشي في الفيستا، المشكلة في شعرك اللي طلقاه. شتي كون كان مجموع هكا وجاب دار النواظر تجي كتحمقي. لا لا لا، كون قطعتيه carré بحالي غتجي حسن وحسن وحسن. لا لا، خليها هكا مطلق جاك الزوين. عرفتي غادي ديري؟ سيري بدلي هاد اللبسه هادي ولبسي هذيك الجلابه كتجي كتفتن اللي فين فتحي في الجناب. وزيدي عليها واحد المجدوم ذهب غادي تجي غزاله. علاش هادشي كله؟ جات زوينة هكا، علاش غتبدل؟ حتى من بعد ولا بغيتي سيري ديري شوية ديال les mèches باش يفتح لك وجهك شويه. ويلي على les mèches، تبارك الله عليك. شنو السقل فين غادا؟ مالكي معروضة؟ راك غادي غير خدامه. يلا اللي عندها شي خدمة تزيد ليها. يلا بلاتي وانتوما سمعوا كلمة وحده غنقولها لكم وديروها في ودنيكم. مدام العموري هي اللي خصها تزيز، هي اللي تلبس، هي اللي تبند. نتوما ما كاين غير حنيه من الراس. وشنو؟ نعم لالا، نعم لالا، نعم لالا. مهم، ولكن انا اش بيني وبين مدام عموري؟ انت اليوم غادي تمشي تعاوني معاها. يلا شوفي حيدي عليا داك السقلي. ها امك امك. خسارة ما غاديش نلبس هاد الشيء، ماشي مشكل. ولكن معليش ملي صاحبتي غادي تمشي معايا. عرفتي شنو؟ غادي تشوفي الحاجة الغالية وعمر ومدام عموري مسي عموري وعمر. Allô؟ Oui chérie. يلا فقت. Oui, un peu fatiguée, mais ça va. شو توحشتك. Hein؟ يلا, je te laisse d'abord. Tu sais, à tout à l'heure. J'ai une longue journée devant moi, chérie. يلا, je t'embrasse. Bye. Bye bye. صباح الورد على خدود الورد. صباح الخير يا ماما. الله يهديك، الورد مشى مع العمر. دابا انا في الربعينات، داكشي كان في العشرينات. المثل تيقول الزين بحروفه جيبوا الموت تشوفوا، والمثل تيقول وجه الشارفه ما يخفى واخا يتحك بحلفه. على ايام الراجل مشى وخلاني، مشى مع وحده صغر مني. هي انت ما في خبارك والو. شنو اش واقع؟ تفراق مع هذيك الكرطيطه اللي كانت دايرة به، ودابا راه كيحوم غير بوحدو. وانت باش عرفتيها؟ حتى حاجة ما تخفى على الحاجة الغالية. وزيدون انا هربت عليه اليوم. اختي واخا نماكي معاك شوية؟ تفضلي. شوية. شوفي عندك تمشي تقولي لي كتعرفيني ولا شي حاجة. خلي قد ما بقى تالف قد ما خدينا من عنده داكشي اللي بغينا. ولي كوني هانيه اختي، ما تخافيش عليا، راني التلميذة ديالك اللي قلتي انا معاك. عرفتي اش كيوقع لهم دابا الرجالة فاش كيخونوا مراواتهم؟ كيبغيو غير باش يغطيو على داكشي كيبداو يجيبوا لهم les cadeaux وداكشي، زعما كيجيهم تأنيب الضمير، بحال تقولي عندها اصلا مهم شي ضمير. عرفتي شنو؟ انا ملي بغيت متقي انبو معايا الضمير. يشبعني غير كادويات انا وديك اللي غيخوني معاه. يا اختي عفريته مع راساتك، ولكن قولي لي بصراحة ما جاكش mignon واخا هكاك؟ ها ماما حدك تم، متبقيش تفكري بحال هكا، راه بداي تفكري هكا هزك الماء. عندك الحق. يلا يلا اختي نمشيو فحالنا. Joli, joli. Regarde le tissu. Ben, c'est très beau. Hein. Et la coupe, ça te plaît, non? C'est vraiment magnifique. Alors, dis, j'ai qu'à dire. Il n'y a rien à dire. Le bon choix, je crois. Du goût. Bonsoir. Bonsoir. بابا، شفتك جيتي بكري وبيديك عامرة، ماشي هادشي اللي قلتي لي؟ شوكات. Oui chéri. واش تقدري تيقي بلي هذا ولدي؟ هذا Oui. ولدك؟ No way. شوف شوف الشارف الهارف، مشات وحده وجاب وحده طول منها وصغر منها، انت اللي بديتي كتحني فيه. انا ما فهمتش هي كيفاش مدام عموري باقيين كتعيطوا لعموري وخا طلقات. انا اللي ما فهمتش مالك مع مسيو عموري. مرتي هذاك ياك؟ شوكات تلاقيتها في واحد la soirée privée. Bébé, c'est privé. Tu vois, باباك ولا bébé. Alors et toi؟ كاين شي bébé ولا مازال؟ ساعة غير انت اللي عندك bébé وماما عندها bébé ديالها. Ah bon? Regarde هذيك la bleue, elle est magnifique. Super, super. شفتي هذيك اللي وقفت من حداتها؟ C'est mon ex. هذيك ton ex? C'est mon ex, oui. No way baby. بيني وبينك رقية، واش هاد البيمبو اللي مع بابا ما تجيش معايا احسن ونتهناو من هاد المشاكل؟ والله الا هذا حل. ها هو والله حتى هو عينيه باقيين هما هادوك، اما باقي طالع للسما وعاجبو راسو، ولكن انا غنحدهم ليك، حالفه تنصدم عليك حتى انا وندفنك حدا العزيز اللي مات بسبابك. خصني نهضر معاك. رقية فين مشات هاد الهراجة؟ قلت لكم البيفي يبقى هنا واللي بغات شي حاجة يديها. ويلي ويلي هرسات الكيسان ديال الكريستال. مسخوطة هادي غنشدها غنقجها تيمشيو الناس. اسمح لي بزاف السي عموري، ما عرفتش كي هي. ما كاين باس بنتي. الحميشه ديالك باينة غالية، السلعة ديال الطاليان ياك؟ لا هادي شريتها من لندن، الطاليان من الثمانينات ما رجعتلوش. مدام عموري كتسافر بزاف. Oui, bien sûr. في المغرب؟ Oui. مشيتي لتازا ياك؟ ما علاش هاد la question بنتي، شنو هو المشكل؟ اسمح لي. شنو كاين؟ انت جديدة في الدار. اسمح لي. وسميتك نيت؟ ها اللي قلنا bye bye حنان، علم الله كيدير هاد حنان جديدة. وانا تندير غير ménage وعييت، او assistante داخله stagiaire خارجه بزاف هادشي. قلتي شي حاجة؟ ما قلت والو. ولا لا؟ لا لا اختي انا ما لالت حد، انا اختي عاد رويشه، كنشقى شقايا راسي، كنغسل ماعني راسي، ما نامر على حد وما نبغي اللي امر عليا من غير الاستاذ. خلينا نخدموا. خفوا يديكم يلا. صوص المخد مزيان. قادي قادي هذيك المخدة تمايا. الغشاشه يا رقيه. يلا صافي بركة على تما. مسحوا هذيك الغبرة اللي كاينه في البلار والنقره والكريستال حتى هو، وهزوا الماعن. بلاتي اشنو هذيك اللي طاحت تما؟ التصويره نعم لاله. اريها اريها نشوفها. ماشي انت يا رقيه، دخلي سوق راسك. انت هذيك عراجه، اجي هنا. خفي رجليك واش غادي على البيض. رقيه اش كدير هاد التصويره تما؟ انا عارفه لاله. هذه اخر تصويره ديالته كانت باقية عندي ملي تفارقنا هذه 4 سنين. جلست عندك الطبلة وقطعت تصويره بتصويره، الالبوم كله قطعته، هذه الوحيدة اللي خبيتها. يا بنتي الله يقطع لي القلب كما فقسك وغصبك في جبابك. رقيه لا العراجه، اجي لينا جمعي عليا هادشي. عرفتي يا ماما هاد التصويره صيفطها لي ملي كان خدام في l'Italie، كان كل سيمانه كيصيفط لي تصويره. نحله كان كيتوحشني. توحشك. يلا خفي انتيا. ماما خف شوية على البنات. شوفي يا بنتي سيري ديها انتيا في شغلك. انا غادي خفي شوية، خفي الله يرضي عليك شوية. يلا يلا سربيو. غير سمعت باللي كان في الطاليان تلفت، نسيت كلشي. حسيت ما يقدر يكون هو، يقدر يكون هو اللي كنقلب عليه. شوفي اللي كيسمح مرة في حبابة يقدر يعاودها، وهذا سمح في مراته وفي ولادو، قلبه ميت تما، وانا اللي غندفنو ليه. دابا خصني غير نتاكد باللي هو على من كنقلب، ولكن كيفاش؟ Bonjour mademoiselle, ça va? Ça va bien? تفضلي. حنان جديدة صغر وحسن وزين. لا حنان القديمة حسن. بنت الرجال كيبغاو غير الصغار وصافي. شنو دابا، واش جرى على حنان ولا شنو؟ لا ما جراش عليها، هاد حنان جديدة هي اللي غتجري عليها. كيفاش؟ ما فهمتش. المدام في الدار والجديد في البيرو. Bonjour. Bonjour mademoiselle حنان، حسب لي كاع ما غتجي. والله الا نيت ما كنتش غادي نجي، ولكن مسيو متقي عيط ليا، راك عارفاه بلا بيا ما كيقد يدير حتى شي حاجة في هذا البيرو. زعما بغيت نقول بلا assistante. ونوضي الله يجيبك على خير.